السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ هاني نتمنىكم تكونوا بخير وعلى الف خير. واقيلا هذا الفيديو جا في وقته ولا ما جاش البنات؟ بعدا باركوا عواشركم وتعيدوا تعاودوا ان شاء الله، تكونوا عيدتوا بخير وعلى خير وانتم والعائلة والحباب. البنات، جيت نشارك معاكم الكرشه. اللي غسلتها راه صافي، واللي ما غسلتهاش، اللي باقا ما غسلتهاش تنوض تغسلها، واللي اللي شافش الفيديو يعني في هذيك الساعة تقدر تستافد منها العام الجاي ان شاء الله. حنا ديما معيدين. بالنسبة للبنات، الكرشه الغسيل ديالها بهذه الطريقة البنات كتجي زوينة الصراحه. انا البنات انا ما كنتش كنغسلها بحال هكايا، ولكن هاد الطريقة اللي شفت عجباتني، دارتها واحد البنت وعجباتني الطريقة الصراحة وجربتها جات زوينه. يعني الكرشه ما كتجيكمش البنات زفره وكطيب دغيا بهاد الطريقة هذه. البنات، شديت انا الملحة حكيتها بها في الاول، رقدتها بها البنات حيت غير زربت الفيديو هذا، رقدتها ومشيت، يعني درت الملحة فوقها ومشيت شقيت ليا شقاء واحد اخر وجيت، يعني درت شي شقيه اخرى وجيت صدت هذيك الملحة دايبه فيا وداك الشيء، حكيته وعاوتاني زدت الملحة. هاك شتو البنات كنزيد فيها، يعني كنزيد وكنحك وانا كنحك وانا كنزيد في الملحة وانا كنحك وانا كنزيد، يعني تحيت ليها البنات، حيت ليها هذوك الاوساخ ديالها وصافي. ومن البنات هذيك الشحمه راه خاصها تبقى البنات باش تعطينا البنه في هذيك الكرشه. الا جينا البنات نحيدوا لها حنا هذاك ليدام ديالها كامل، كي كتجي الكرشه باسله، راه البنه في ديك الشحمه ديالها. متفقين معايا البنات ولا ما متفقين؟ يعني نحيدوا غير هادشي اللي كيبان لينا حاشاكم بحال الزبل، بحال هكايا الصفر ديال الحولي، صافي هادشي هو اللي نحيدو، ولكن الشحمه نخليوها. انا نحاول نكردو غير هذاك الشيء اللي كيبان لينا فيه الوسخ باش تجينا زوينة. وبهذه الطريقة البنات والله الا صدقوني غادي تعجبكم وغادي تجيكم زوينة، غير ديروها صافي. البنات، هنايا استعملت الموس، ضروري الموس ايدي والموس راكم عارفين، يعني كتحكي كاع الاوساخ اللي فيه هذاك. شوفوا البنات تبارك الله الفواد جاني زوين الصراحه، الحولي ديال هذا العام زوين تبارك الله، جا فيه الفواد. شوف كرشو كي دايرة. ايوا البنات، هذيك البلاصة راني غاسلاها البنات مزيان، غسلتها وعاد بديت كنخدم بها. تبدا ديك الشبكة اللي كتشوفوا محطوطة فوقها الكرشه راه هي مغسوله بجافيل وزبيرطو، يعني حكيتهم مزيان وعاد بديت كنخدم فيهم. عاد بديت كنحطيت الكرشه، ما بغيتش نديرها البنات في بانيو ولا شي حاجة، بغيت نخليها بحال هكايا في الحوض ديال الغسيل المواعن باش يبقى ليا اتساع، يبقى ليا اتساع في انني نغسلها مزيان. شوفوا البنات، انا راني كندير هذاك الموس كما كتشوفوا. شوفوا يعني ملي كنصيب هذيك الشحيمه نقية لاصقه فين ما كنحيدهاش، كنحيد غير هذوك اللي كيبانوا ليا فيهم الاوساخ صافي. يعني ما حيدش الشحمه كاملة، حيت لاش حيت هذيك الشحمه اللي كتكون فيه راه هي اللي كتعطينا البنات البنه، نحيدو غير حاشوكم غير هذاك الوسخ اللي كيكون فيها صافي. صافي البنات، هنايا راني كنتبع كاع الجوانب وغادا نبقى نقي فيها البنات حتى ما شفتهاش من بعد وبانت ليا كنحيدها يعني وكنغسلها مزيان. بالنسبة للبنات اللي كيحيدوا ليها هذيك الكرشه الحرشه، ما عرفتش انا علاش ولاو كيحيدوها، كيرقدوها في الماء طيب وكيحيدوها، ما فهمتش والله ما فهمت البنات. يعني ملي غنحيدوش من لذة غتبقى فيا الكرشه، وما عرفتش يقول لك الكرشه راه هي فاش تبقى في بديالتها ويبقى داكشي التقليدي ديالنا. نحيدو البنات حنا غير نغسلوها ونقيوها مزيان وناكلوها، راه كتجي مزيانه. علاش غنضطروا حنا نحيدو لها ديك الكرشه الحرشه ديالها؟ راه هي اللي فيها اللذة، راه هي اللي عليها العمدة. ما عرفتش والله ما عرفت. يلا ما علينا البنات، نكملوا الفيديو ديالنا كله ذوقوا كله غسيلو كله طريقته في اي حاجة. شوفوا البنات، انا راه غسلتها مزيان، حتى هذوك الجويبات البنات حتى هما نحاولوا نغسلوهم مزيان، حاشاكم تيكون فيهم هذاك الزبل ديال الماكلة ديال الحولي وهذاك، ضروري خصنا نغسلوهم دوك الجويبات ونقيوها مزيان. شوفوا البنات، راه غير الملحة دابا وبانت النتيجة، غير الملحة وخلاتها كتشعل. شوفوا البنات كي خلاتها بيضاء ونقيه، ومازال البنات باقي ما كملناش، غنديروا مرحلة اخرى. تما درت البنات في الشبكة وجيت كملت هذه. يعني هاد الطريقة البنات ملي درتها في هاد الحوض ديال الغسيل الماعن الصراحة جاتني حسن من نديرها في البانيو وندير، جاتني يعني بحال كما كنقولوا غلبت عليها، ماشي هي اللي غلبت عليا، انا غلبت عليها. صافي البنات، غنغسلها مزيان كما كتشوفوا من الداخل ومن برا، وغنغسل حتى هذيك البلاصة الحرشه. شو دابا انا غير في البلاصة الملسه يعني كنقي فيها، وغنغسل حتى ديك البلاصة الحرشه حتى هي نغسلها مزيان. ضروري البنات المستعين ديالي الموس ضروري. دابا بانت ليا شي حاجة بحال هكايا راني كنحيدو، لي ما بانش ليا راه من بعد حتى هي غادا نحيدها. شوفوا البنات، انا كنمونطي لكم في الفيديو وكنشوف الصراحة تغسلات مزيان. شوفوا البنات، درت ليها الموسه من ديك البلاصة الحرشه، غسلتها مزيان. دابا الناس ما ديوش على دوك الاوساخ، راه داكشي راه باقي انا كنغسل في الكرشه، يعني ملي غادا نسالي غادا ننظف داكشي كامل. هانتوما البنات، بانت ليا الجهة ما شتهاش، انا بديت كنحيد فيها، يعني تكونتروليو البنات مزيان. دابا البنات درت في بانيو، دابا عاد غنستعمل البانيو. شديت الكرشه على البلاصة الملسه ودرت عليها الخل. نتوما البنات اللي ما عندكمش الخل وعندكم الحامض، ديروا حتى الحامض، راه كنديروا انا حتى الحامض كيجي مزيان، يا بالخل يا بالحامض. الحامض البنات كتعصروا عليها جوج حامضات وكديروا حتى ديك الطروفه ديال الحامض وكتحكوها عليهم على ديك الجهة الملسه، كتحكوها عليها مزيان وكترقدوها وكتخليوها. دابا ثاني البنات غادا نرقدها وغنمشي نقضي شي غرض، يعني نقضي داكشي اللي عندي في الكوزينه. راكم عارفين بنات النهار العيد راه روينه، يعني راه ايد هوك وايد هوك، راه ايد في الفواد وايد في حاجة اخرى، في الراس، في الرجلين، راكم عارفين. هنا البنات راني رقدتها ومشيت، راه بان لكم نتوما في الفيديو، يعني جيت درتها، راني رقدتها ومشيت وعاد جيت كملتها، يعني عاد جيت عاود شللت هذاك الخل. البنات بالنسبة للخل والحامض راه غادي يساعدوها حتى في الطياب، يعني غطيب لينا دغيا، ما غاديش تعطل لينا حيت هو كيهريها. الصراحة البنات راه بحال غنديرو حنايا جوج، بحال نديرو واحد في ثلاثة، يعني واحد انها غسلناها مزيان ونقيناها، وفي الثانية يعني ولات كتشعل وبياضت ولات عطاتنا داك البيوض وداك النقا اللي كتشوفوا البنات. شوفوا البنات، لا بانت لكم شي حاجة عاودوا ثاني حيدوها، راه سبحان الله العينين راهم كيتزاقلوا، ما كيبانش داك الشيء دغيا دغيا. من بعد عاد كتبداي تكونترولي وكتشوفي، الا بانت لك شي حاجة كتحيديها بحال هكايا. والبنات كما قلت لكم واحد في ثلاثة، ثلاثة اننا كطيب لينا دغيا، ما كتشدش لينا الوقت كاع. ومع ذلك البنات انا غادي تشوفوني الطريقة ديالي البنات دايرة معتمدة عندي البنات، ملي تزوجت وانا كندير هاد الطريقه. يعني دابا انا شللتها من الخل غتشوفوني البنات شنو غادي ندير، بلا ما نحرق لكم المراحل، خليكم متبعين معايا في الفيديو وانتم تشوفوا كيفاش غادي ندير ليها. صافي غادي نهز البنات وغادي نديرها في هاد الكاسرونه. هاد الكاسرونه البنات مخلياها غير لهاد الشيء ديال السليق وهاد الشيء ديال صافي، كتبان لكم بحال هكا، مخليها انا غير السليق ولهاد الشيء ديال الكرشه والبطاطا اللي بغيت نسلقها ولا شي حاجة بحال هكا باستا ولا. هنايا البنات راه درت عليها ثاني، زدت عليها شوية الملحة باش تغلى وتحيد لي ديك الزفوريه، وغنزيد عليها الخل. هنايا البنات ندير قطرات ثاني ديال الخل وغنخليها تغلي، غنخليها تغلي البنات تا تغلى وتعاود، تغلى وتعاود بحال كنطيبوها نص طيبة. وعاد هانتوما شفتوا البنات دابا راني ساده عليها، يعني.